Два субъекта точками на радаре. Он и она, патроны к бою, души, фары. Пара грифов секретно без званий и регалий. Все реалии, лишь вымысел двух биографий. Два профиля профи и страсть как порох в гильзе. Бравада чувств под прицелом снайперской линзы. Плевать на принципы, запреты оппонентов. Одна любовь, одна игра, две легенды. День и ночь, две роли против всех и двое. Связи профи, он до конца за ней. Стирая след истории, скрываясь от огонь. Правильным паролем на двоих зеленый свет. عم تفكروا بالهريبة؟ جربوا وخاطروا. بس من واجبي نبهكم بالأول، هذا المكان هو قلعتي الصغيرة، وكل شي هون مصمم مشان حمايتي الشخصية، وإذا هدول الاثنين ما وقفوكن أكيد القناصين عم يراقبوكن وشايفينكن اثنيناتكن. شكراً لأنه نبهتنا. ولو تكرم عيونك. عندي اقتراح بخصوص التسجيل، بعدين بقرر شو رح أعمل فيه، بس بخصوصكن أنتو حابب تسجلوا كلمة وداع لرؤسائكن قبل ما تموتوا. يلا 1 2 أكشن. أنت واحد مجنون. شو بدك فيني وبجناني أنت؟ ما بدك تحكي، أنا ماني جابرك على شي. تسمح لي أحكي؟ معلوم، وقتك معك. أنا ناوي أعترف وأقول إنه شغلكن عظيم وممتاز كتير. برافو عليك، مبدع أنت. تابع. لا تقول ولا كلمة زيادة. سمعينا أنت. كانوا عم بيراقبونا عن طريق الGPS، وكمان عن طريق الأقمار الصناعية، وزلمتك عرف يتخلص منهم. مشان هيك برافو. حبيت كتير. أنت أكيد جنيت. وفكرة ألمانيا فكرة ممتازة الحقيقة. إرهابي عالمي عايش بقصر متخفي بذكاء وما حدا شاكك فيه. أبدعت، بس بتوقع نهايتك قربت. شو قلت؟ 6 شهور، هذا بالكتير. انتوا انتهيتوا خلص. يلي رح تعرفوا مني رح يفاجئك وقت تعرف قديش نحن قريبين منكن. بالأخير وصلنا لكن، وزيارتنا لهامبورغ هي أول خطوة بس. عمر خليفة، نحن بنعرف كل شي عن حياتك، وخصوصي عن موضوع لانس. وهذا مين بيكون؟ شو نسيته للانس؟ عم ندور عليه مثل ما عم ندور عليك. انت وهو بتطبخوا نفس السم، لأنه عندكن شغل مشترك ومصالحكن وحدة. انت بتتفنن لتخطط وتفجر، وهو بيتحكم بالمصاري، صح؟ صح. من زمان مو كتير بعيد بتتذكر وما حلك تنساه. عمر خليفة كان مجاهد ضد الحضارة الغربية. وينه هلأ؟ شو صار له؟ كل شي بهالبساطة انكب الماضي؟ معقول كل شي بينباع عندك؟ أنا عمر، نعم عمر خليفة، يلي بيقرر كل شي. أنا يلي بيأمر هون. يا أصدقائي، رح تموتوا لأنه أنا هيك قررت. أوصن. قرب لقلك هالكلمتين. يا ترى شو عم يحكي هو وياه؟
رح يقتلونا ويزتونا بهي الحفرة. المهم أبو الطاقية السوداء ناوي عشي مو منيح، لازم نتصرف. يلا بسرعة. بوس ايدك لا بس تقتلنا، رح خلص نعمل شو ما بكفي. بدك بس لا خلص. تقتلنا دخيلك. عمل لك خلص. ما توقعتك تكون جبان وذليل. رح تشكريني بعد شوي. على ميلينغوف. ماكسيم فهمني شو في براسك، شو عم تساوي؟ ساعدك بشي؟ بالابو اخذ تليفوني ولازم لاقيه بسرعة. فيك تفكيني؟ هي بتفك أي شي. انتبهي على بصمات الأصابع، رح نحتاجهم. إذا البصمات موجودة بقاعدة البيانات، الإسكانر رح يكشفها فوراً. بصمات؟ بصمات مين؟ يلي قتل خليفة. بوس ايدك لا تقتلنا، رح نعمل شو ما بدك بس لا تقتلنا خلص دخيلك. بكفي. خلص. أول شغلة مبدئياً لازم نطلع من هون، شلون برأيك رح نطلع؟ بإنه نخلص من القناص. المشكلة إنه ما عم نعرف من وين القناص عم يقوس. في قناصين، هيك اتجاههم. واحد من الدرجة 75 وغالباً الثاني من الدرجة 120. بتعرفي تقوصي؟ هيك 75. هيك 75. هيك 120. برافو عليكي. ايه بالأول هداك. ماشي. ماكسيم إذا صار لي شي حاول تطلع من هون عايش. كيف الوضع؟ نضيف. هاي ماكسيم، كيفك؟ انتو كيف؟ نحن ممتازين، فينا نحكي؟ اوف كورس، بس كأنك مع رفيقتك يلي مو شايفتها منيح. وهيك شايفتيني؟ ايه هيك تمام. فرحت لأنه لساتكن عايشين. عنا مشاكل، خليفة مات حتى لانس اختفى. وفي حدا جديد باللعبة لهلأ ما بنعرف مين هو. البصمات انتو يلي بعتوا لي اياها؟ عرفتوا مين بيكون؟ ايه عرفنا، والنتيجة فاجأتني كتير الحقيقة. الفكرة انه البصمات بتخص شخص من زمان كتير مختفي، وما عم ندور عليه لأنه هو ميت من 15 سنة. هيك كان منظره قبل ما يموت ب15 يوم. على الأغلب إنه عمل عملية تجميل، ومو عملية واحدة. مين هو؟ قبل 15 سنة ما كنتوا تهتموا بالسياسة والاقتصاد، بعتقد إنه اثنيناتكم سمعانين باسمه على الأغلب.
كان من أغنى أغنياء روسيا واسمه لينيفسكي. قصدك لينيفسكي مع غيره؟ المرسيدس تبعه انفجرت وطارت بالسما سنة 99 بمركز موسكو، صحيح هالكلام. وهلأ حضرته رجع طلع بوشنا. بعد موته قالوا إنه هذا يلي صار كله تمثيلية، بس ما حدا قدر يثبت شي مؤكد. في لقطات فيديو بتثبت إنه ركب بالسيارة، وكيف طلع منا ما حدا فينا شاف، وكان في تسجيلات عن الانفجار. الانفجار قوي جدا لدرجة إنه ما قدرنا نحلل بقايا الجثة. بعدين تسكرت القضية بسنة 99 وانتسى الموضوع لأنه ما عاد مهم. معناته لانس هو نفسه لينيفسكي. هذا الشخص صاحب بصمات الأصابع المفروض ميت من 15 سنة عنا، وبعد هالسنين متفاجئ إنه لساته عايش بيناتنا. بالأول لا حدا فيكن يستعجل، ركزوا وين ممكن تلاقوه. بميلينغوف. نزل سلاحك أوام، مو مستاهلين سلاح. نزل السلاح. مفكرين إذا لبسوا هدول التياب وصدقوا حالهم إنهم شرطة فأنا رح صدق إنهم هيك وينضحك علي. يعطيك العافية. الله يعافيك. شرف. تحرك. لنشوف مين هدول كمان. هاد يلي كان ناقصنا، الشرطة. هدول مو شرطة. مين لكان؟ طلعي، يلي على اليسار حلاقته مو حلاقة شرطي، ويلي على اليمين بوطه مو بوط الشرطة، وعلى اليسار رقم بافاريا. هدول مسلحين. فكريني أجدب. لا انزل اتسلى فيهم شوي لكان. انزل بدالك؟ ما رح تجردهم من سلاحهم مثل ابتسامتي، أكبر رجال حقه تدبيل عيون. عفواً بس ضيعنا الطريق، بدنا نوصل لهون. تمام. هاي طلعت عند وعدي. شو مبسوط هيك؟ مبسوط طبعا. طيب وهلأ خلينا بالمهم.
أكيد شفتوا شروطه لعمر خليفة يلي كانوا يطلعوا على التلفزيون ويلي من الصعب ما تكونوا انتبهتوا له. قلت لكم إنه هذا الشيء منيح كبداية. أول شيء انحكى عن عمر، بعدين عنكم وعن اقتصادكم. صحيح تمام. حلو، بس في شيء شوي غريب يا صديقي. لحتى الإرهاب يقدر يأثر على الاقتصاد لازم يكونوا عم يلعبوا بنفس المنطقة. المشكلة حالياً إنه وين رح يضرب، وين عمر رح يضرب بالهدف القادم. الموقع مجهول لهلأ. تتذكر من زمان نفس الأحداث بس عم تنعاد بغير زمان ومكان. تعال نسترجعها سوا إذا بدك. بال2004 شو صار بمدريد، وأحداث 2005 بمطار نيروبي، وبال2007 بشتوتغارت، وبدلهي بال2010 صارت كوارث. وقتها مو بس البيوت اهتزت، الأرقام الاقتصادية والأسواق صاروا بالأرض. كانت الصدمة هستيرية، الكل ضل فترة كتير طويلة مصدوم، ما عدا بعض الأشخاص اللي قبل بيوم واحد لحقوا يستثمروا مصاريهم بالأسهم المناسبة، وأرصدتهم تاني يوم تضاعفت عدة مرات. وهدول المحظوظين لحد هلأ ممنونين لإلي لأني أنا وقتها قلت لهم بكل دقة وأمانة الخطوات التفصيلية لخليفة. شلون سويت هيك؟ إذا بخبرك بخسر رزقتي. هذا شغلي، هذا ملعبي، بستمتع فيه وبتستمتعوا فيني يا صديقي. بقى لا تنزعى، ناس مثل عمر خليفة وبن لادن وغيرهم كتار، هدول بيروحوا وبيجوا، بس لانس بيضل وعلى طول. قربنا نوصل، لازم نغير أواعينا. فيك تسوق أسرع شوي إذا بتريد؟ لا، لكن صف على اليمين، أنا رح سوق. شو ما سمعتني شو قلت لك؟ ما بظن إنه سواقة أسرع هو الحل الصحيح. نحن ما بنعرف المكان اللي رايحين عليه وما شفناه، ولا بنعرف شو ناطرنا. حاولي تسترخي وتفكري، غير إنه نحن لهلأ لسه ما لبسنا أواعي الشرطة. أوقات بحسك من الضرايب بهالبدلة. أنا شو قصدك؟ شو بده يكون قصدي؟ يعني هذا اسمي، عم كتر غلبة. مكسيم. مكسيم مع جرافة وبدلة؟ حاج تحكي بهالطريقة الرسمية مكسيم؟ حاسة حالي كأني بمعسكر. طيب ماشي مثل ما بدك. مثل هلأ مثلا ما حدا بيعرف ايمتى حيسدد خليفة ضربته الجاية ولا وين، ولا حدا ما عداي. بس ولا يهمكن، رح خبركن. المنطقة الجاية بطرسبورغ. على فكرة انتو ما عندكن مشكلة بخصوص بزنس بروسيا صح؟ ممتاز، تفضلوا، كل التعليمات مفصلة، فيكن تدرسوها منيح مع خبيركن الاقتصادي. صدقوني ما في أي شيء ضد مصالحكن ولا شيء. كل الفكرة بتتلخص بأزمة عالمية تمنها كبير هالمرة، ضربة كبيرة من الإرهاب. وإذا صار شيء مع خليفة نفسه بلكي غير رأيه، شو رح يصير وقتها معلم؟ كل المخطط رح ينهار، صحيح؟ اسمع، لو كان شغلي مرهون بطرف واحد يتيم، كيف كنت رح أعمل البزنس تبعي؟ طبعاً أكيد خليفة مشهور بالعالم كله، يعني فيك تقول سوبر ستار بين عملاء الإرهاب. هو اللي سجل فيديو وهدد فيه، خوف كل الناس بكل البلدان، ولهذا السبب كل العمليات اللي رح تصير من وجهة نظر الجميع رح يضل هو المسؤول عنها. حتى لو خليفة مات، نحن منضل عم نستثمر اسمه، والإرهاب رح يضل شغال، والاقتصاد على قدم وساق. قديش معي وقت لأدرس هذا الموضوع؟ الوقت يلي أنا واقف فيه هون. أنتوا بتعرفوا إنه صفقة اليوم هاد مو ضروري تنطر لبكرة. أكيد ما بدكم تدفعوا مرتين. فكروا منيح، القرار مهم. شكله في عالم كتير.
هاورد؟ اللي برا تابعين إلك صح؟ وين؟ ليش قوصته؟ شو صار لك؟ بدك تسلمني للروس يا كلب؟ طلع كمين، اقتلوا الكل. كم واحد في مع لانس؟ كأنه 2. من حظنا. رح نلحقهم. الاثنين بتقتلوهم. صابونا، لازم نرجع على الشط فوراً. خليني ساعدك. اقتلوها.
عليك دين لإلي. نتحاسب فيه. خلصت ركض وهريبة؟ قوم لشوف. انتوا غلطانين. شو بدكن مني؟ ما عم بفهم. شو بدكن مني؟ شوفي خير. انت لينيفسكي ما هيك؟ لا أنا مو هو غلطان. أنا مو لينيفسكي خلص مات. بشكل رسمي صحيح. من 15 سنة لينيفسكي مات، صار معه مشاكل حليتها انت وياه بكل ذكاء ومتت. حليتها بطريقة يصير فيها لانس مو موجود، والنصاب الاقتصادي الدولي مو موجود، ويلي بقي هو الإرهاب. ومشان تزبط خطتك، لانس لحاله ما كان كافي، والمفروض تلاقي حدا حتى يساعدك، حدا الناس رح تسمع فيه وتخاف منه. وقتها اخترعت خليفة. صح؟ صح أنا. لا وبسرعة اعترف. ايه أنا اللي صنعت خليفة. كان عنده اتصالاته، عنده سمعة الإرهاب وحركاته، بس ناقصه شي واحد، الصورة الصحيحة للإرهابي الأول بالدنيا كلها. أنا اللي عملت منه نجم، أنا اللي رفعته لمستوى عالي وخطير، أنا اللي خليته يسكن بأوروبا، أنا اللي حطيته بهامبورغ. كل هاي الفيديوهات والتهديدات، كل شي، خطاباته، أسلوبه وحمايته، أنا السبب فيها. أنا كنت ورا صناعة الإرهابي رقم 1، التهديد الأول بالعالم. وهلأ أنتو لقيتوه أخيراً، قدرتوا تلاقوا لانس، وقررتوا إنه المشروع مدته خلصت، معناتها لازم نتخلص من هذا الحمل الثقيل. هيك عملت لما قتلت خليفة. صحيح، في شي لسه، انتو ما عندكن دليل حقيقي ضدي. مستنداتي وورائي نظيفة، وأنا مواطن ألماني، ما رح يسلموني لألكن قد ما ألحيتوا، مستحيل يسلموني. ولهيك حابب حلها معكن بطريقة سلمية، لأنه أنا كمان مو بحاجة لأي مشاكل، حتى مشاكل صغيرة مو ضرورية. شوف صديقي، هي فيها مصاري وكتار، فيكن مع هاي المصاري ما ترجعوا، وإذا حبيتوا ترجعوا فيكن تقولوا إنه ما لقيتوني. إيه؟ انت بتعرف انه هذا العرض مغري جدا؟ إيه؟ وانت بتعرف إنه هالفرص ما بتصح لك كل يوم، ما هيك؟ صحيح معك حق، بس في مشكلة صغيرة.
شو نعمل بالناس اللي انقتلوا على ايد خليفة؟ شو بيعرفني؟ عادة هي الخسائر الجانبية. طبيعي إنه كل يوم يموت ناس بالعالم، بدنا نبكي ونحزن على كل واحد مات؟ أكيد لأ. عم بستنى قرار. متفقين ولا لأ؟ عجبك المشوار؟ عم تتسلي؟ لا بأس. الرجال مو قدران يحكي كلمتين. ايه بس نحن معنا اوراق من المستشفى، وهي الاوراق بتثبت انه كان عنده عملية مو سهلة بنوب. روقنا ايه؟ على فكرة اتذكري لما نصير عند الجوازات لازم تبوسيني. وما بدك يعني اعمل لك شي تاني؟ هذا شغل. كأنك جريء زيادة. غطائنا بهالمهمة انه متزوجين.